غادي بنادم راه كيبغي يتكال. وبسلامه دادا. وبسلامه وسمحي لينا. الله يخلف. سمحي لينا وبزاف. الله يقوي الخير. والوقت اللي بغيتي تجي خيمتك هادي مرحبا بك. عارفه اللي كاينه دادا، عارفه اللي كاين. بارك الله فيك، الله يحفظك. وكاع المشاهدين مرحبا بهم. الله يحفظك، بارك الله فيك. سمعتي بارك الله فيك ماما ومرحبا بك الوقت اللي بغيتي. الله يشافيك. امين. الله يشافيك ويعطيك صحيحتك والله يخلي لك وليداتك والصحيحه. هذا وسمحوا لي، وسمحوا لي بزاف، نرد لكم ساعة الخير ان شاء الله. حتى نتوما جيو عندي للشاويه ورضيغه، مرحبا بكم. وحنا تا مشينا لغا نجيو عندك. جيو مرحبا بكم، كنكون هنا في الشاويه ولاد سعيد. ولاد سعيد. اييه. ايه واش عند الوالد كنمشي؟ لا انا ساكنة في كازا، غير انا كنجي بزاف عند الوالد. السكنة في كازا. ايوا وين نتشوفوا ان شاء الله. ان شاء الله طول عمرك بخير. سلمي على جميلة تا هي، على بوجمعه وعلى وليداتهم. الله يحفظك. الحاج بغات تسلم على الطريق. ما قديت نطلع مع داك الحجر الجديد. تمشي وليداتي بغات تبات عند مليكة. اييه الصباح تمشي لأربعة صخور. لأربعة صخور تركب انت بنادم بغا يركب كيركب من الأربعة. اييه. والسلامة عليك، واللي بغيتي الوقت اللي بغيتي تجي جي راه دارك هادي. ربي يخليك. وكاع المشاهدين اللي بغا يجيو مرحبا بهم، وراه حنا جايين عند امهم. اييه. وراك جيتي وشتي شت وشت شت دارك مرحبا بك. بغيتي ترجعي تقعدي حتى الأربعة الجاية جلسي. لا انت قلتي با الوالد مريض. لا الوالد عيان شوية وخاصني انا تعطلت، عندي شي شغل ما يتقضى، والوالد خاصني تعطلت عليه. مرحبا بك. بارك الله فيك، الله يحفظك. الوقت اللي بغيتي تجي مرحبا. والله يخلي لك وليداتك ورد لك ساعة الخير ان شاء الله. بلا جميرة بحال وسمحوا لي حنا جرنا لك والو. وانتم المشاهدين دخلوا عداده وتعاونوا معاها حتى هي. راه حنا بلا المشاهدين راه ما عندنا والو، راه المشاهدين هما اللي معاونينا. ما كاين على حيدو هما، والله راه ما كاينه حتى حاجة. هما وسيدي ربي، سيدي ربي والمشاهدين. انا يديروك هذاك الصبيع ويديروك هذاك المتابعة، لا ما داروش حتى حاجة. والله يحفظكم والله يسر لكم والمشاهدين. انا غاده دابا راه باغا تمشي مسكينه، حنا ما سخينا كاع بها ولفناها، معمره عليا الصراحة. والله يحفظك هذا، الله يحفظك حتى انا والله الا ولفتكم، لا عندك ولا عند الحاجة مليكة تا هي بحالها بحالك. بغيتي تجي مرحبا بك. بارك الله فيك، الله يحفظك. ما كاينش اللي يقول لك شي كلمة، ما كاينش اللي يلحقك. داكشي اللي راه بحال جاية لدارك. عارفه اللي كاين. راك جيتي دخلتي وبتي وضليتي وشفتي وبتي وضليتي وشفتي، راه بحال جاية لدارك. اييه بلا نفاق بلا كذوب بلا حتى شي حاجة. داداكم داداكم كتشوفوها في التليفون كتشوفوها في الدار. اييه والله ما كاينه لا زواق لا نفاق. صافي الله يحفظك والله يحفظ لك مولا دارك. مرحبا به. امين. الله يشافي مسكين. الله يحفظ لي بنياتي وبنياتك ووليداتك والمشاهدين، يحفظ لهم وليداتهم وليدات الناس ويشوفوهم كيتمناوهم ان شاء الله. الله يدير لهم الطريق وسط الضيق. امين. الله يحفظ جميعا. انا ما قديتش نطلع مع داك الدراع هكا، ديك الكوديه شوية على رجلي، انا غنمشيها مع الشانطي مع الطريق. ايوا سيري من هنا غادية. غنخرج من هنا. هذاك الشيء اللي كاين. تتلحقي. بغينا نشاركوا مع المشاهدين وصافي. هادشي رئيسه تاع باك السعيد قال لي فين يكون باك السعيد، قال لي في العرصه والزيتون. في العرصه والزيتون. العرصه ديال با سعيد. خلاها تداد. قال لي في العرصه والزيتون. تبارك الله. الماء ولكن الله يرحمنا. كاين شي من الله. ملي جات الشتاكيه ولات هاد الخويبيزه ولات هاد الدويره. شوف راه ما كاين شي ما افضل من الله. راه لا خطانا الله حتى حاجة ما كاينه. حتى حاجة. راه اللي غيرك كذابه الحاجة. بصح فهمتي، اللي من غيره كذاب. راه الله تبارك وتعالى هو شوف تبارك الله ملي دار كلشي خضار وكلشي نار. داك الشيء اللي كاين المشاهدين. ايوا رجعي لك دادا، انا غادي نمشي. رجعي لك. يلاه سيري. سلامة عليك. سيري الله يسهل عليك. سمحي لينا والله. ويلي ولا سمحي لينا والله الحاجة. سمحي لي والله الا ما لقيتي عندي حتى بيجامه جديدة. لا ربي يخليك. ماشي والله الا سمحي لي وصافي. لا الله يحفظك. الله الا سمحي لي. يحفظ لك وليداتك. لا بيجامه جديدة لا سد جديد. شنو كيعرفتي؟ الوقت اللي بغيتي تجي راه هذا هو دارك. صافي مرحبا بيا، مرحبا بيا عندك. وتاتي مرحبا بك عندي. عارفه اللي كاين. وبسلامه الساعة. اييه بحال كلشي فك كلشي. ربي يخليك الله يحفظك. سلام زهره. بلغ الله سلامك، بلغ الله سلام، الوالد والحاجة زهره وكاع بالغير. بلغ الله سلامك. ايوا بسلامة الساعة. خير عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله نتوما ولا وليداتكم ولا عائلتكم باش ما تمنيتوا ان شاء الله. انا غاده بنياتي، دعيو معايا الله يسر ليا وليكم، الله يسهل عليا في الطريق الركب. انا غاده خارجه دابا ان شاء الله، غاده دابا الاربعاء بنياتي وليداتي. هذيك الشجرات اللي كيباتوا فيهم الحجلات راه باقيين كاع ما فاقوا، بايتين طالعين، باقيين كاع ما سرحوا. هذا كان الصباح بكري زوين. وصباح الخير. صباح الخير عليك بنيتي. كديره بخير؟ صباح الخير وصباح الربح بنيتي. كديره كي صبحتي؟ لاباس بنيتي. بغيتي تمشي يا بنيتي؟ هاي صافي. وزيدي انا حاجة. معك، الله يسهل عليك. امين امين. الله يسهل عليك. امين امين. ونوبه اخرى ان شاء الله. ان شاء الله يجيبك الله على خير. ان زيدي شاء امك الله ان زيدي. شاء الله. ها هما المشاهدين انتم شفتوا، هي غادية معايا الحاجة مليكة للطريق. تمشي معك حتى الطريق. زيد تصايفط معاك وسيري، الله يعاونك والله يسهل عليك. امين امين. الله يعاونك والله يسهل عليك. امين يا ربي، الله يسهل عليا. الله يثبت قناتك. امين يا ربي. الله يهدي المشاهدين ويحفظهم. امين. يسهل عليهم سيدي ربي، يدخلوا عندي. امين. ديولك وديول جمال. واخا مرحبا بك ان شاء الله. كنتمناهم يدخلوا عندي. ومرحبا بك بنيتي، ومرحبا بك ومرحبا بك ومرحبا بالطريق اللي جابتك. بارك الله فيك، الله يحفظك. زيدي. الله يحفظك والله يسخر لكم حتى نتوما والله يحفظكم. امين امين. الشيء اللي كنتمنى يا ربي. والله يغيث هاد الزريعه راه طايح عليها الندى. زرعتنا راه جاية منبته وراه جاية فرحانة. جاية فرحانة مسكينه طايح عليها الندى. هي الى اتجها وعطيها الباب باش يعطينا الرحمة من عندو. امين امين يا سيدي ربي. الله يسهل عليك بنيتي. امين. ويعطينا شي ورده تاع الماء يا ربي. الصباح وهاد الشمس طالعه. امين. الله يجعل سيدي ربي يفرحنا ويفرح امتي محمد الجميع. امين. الله يفرحنا ويفرح امتي محمد الجميع. امين يا رب. الله يسهل عليك ويسهل على كاع امتي محمد. جاية مسكينه. الطوموبيل اللي كانت هي راه جاية، وبلغي السلام كاع اللي يسول علينا. داك الشيء اللي كنشوف هذيك. عيد شقري شقري. هادي المهم كيف. يلا. ايوا السلام عليكم المشاهدين، بنياتي ووليداتي. انا بغيت نشارك معكم غير انا راه كنت مسافرة، كنت عند جمال والوالدة ديالو الحاجة مليكة ونوال وناديه وبوجمعه، الله يخلف عليهم الله يكثر خيرهم. راه فايته ماشية وعاود رجعت، راه شاركت معكم الفيديوهات بنياتي ووليداتي والمشاهدين ديالو، الله يحفظهم والله يسهل عليهم. كنتمنى منهم الخير، يبقاو يدخلوا عندي، الله يحفظهم والله يسهل عليهم باش ما تمناو، الله يخلي ليهم وليداتهم. وانا كنت دابا وصلت، غادي نشارك معكم رانا وصلت على سلامتي وسلامة المسلمين، والله يحفظهم فيما كانوا المشاهدين، لا دياولي لا دياول قنوات كاملين، الله يحفظهم والله يسهل عليهم. والمشاهدين ديال جمال تعاونوا معايا بنياتي وليداتي، الله يحفظكم ودخلوا عندي. انا بغيت بنياتي نشارك معكم، رانا كنت اليوم الاربعاء، رانا جيت الاربعاء الصخور في الطوموبيل تاع السواقة، راه خرجت معايا الحاجة مليكة تتصافط معايا، وانا غنشارك معكم وتصافط مع دادا البارح، الله يخلف عليكم ويكثر خيركم. وبغيت نشارك معكم رانا وصلت، والله يوصل من هو مسلم في اي طريق قاصد، سوا برا سوا جاي من برا، سوا غادي عند وليداتو جاي عند وليداتو مسافر، الله يديهم بخير ويجيبهم بخير. هذا هو اللي كاين بنياتي ووليداتي، وخليكم معايا ان شاء الله. انا بغيت نشارك معاكم، ورانا مشيت هاد المشية سافرت سعد قلت لكم جمال وهذا راه متهلاو فيا بزاف، راه الله يعمرها دار، راهم الناس الدار عندهم راه كاع ما كتخوى الناس، مرحبا وزيد القدام، الله الناس الله يعمرها دار، دري ظريف مخلق، الله يذكرو بخير. دابا نبقى نذكرو غير بالخير، حيت ما دار الخير، دادا كذلك حتى هي مشيت عندها، داتني لدارهم. ايوا الله يخلف عليهم كاملين المشاهدين، وتعاونوا معايا المشاهدين ودخلوا عندي وهزوا ليا القناة شوية، الله يحفظكم الله يسهل عليكم. انا راه باغا ندير بها الخير، باغا نعاون بها شوية راسي وندير بها الخير مع الناس ومع الحباب. الله يحفظكم والله يسهلكم المشاهدين. انا بغيت نشارك معكم هذا العصير، هذا راه زوين فقر الدم. انا حيت عندي نقص الحديد دابا مع جيت قلت انا بان ليا هادشي ما مداوي. هاد الصبانيخ جبتو من كازا، دايرها في الثلاجة الفريكو، شراتو ليا جارتي حتى هي الله يخلف عليها ويذكرها بخير، جبتو معايا هنا دايرها في الفريكو. المعدنوس راه ما مداوي ما حتى شي حاجة، ها هو عريش تاع الكرافس، ها هو راه تاع عرش، حتى هو راه ما مداويش، دايرو خويا في البحيرة. تفاحة كبيرة، 3 تمرات نحليهم بيه، نحط عندي السكر واخا بلا سكر، هادشي اللي ديرو راه العصير طبيعي احسن من داكشي ديال السكر والحليب وكلشي، بالماء اللي زوين والمعدنوس الصبانيخ. بغيت نديرو على نقص الحديد، راه زوين، راه ما نفعكم ما يضركم. راه اللي عنده فقر الدم ونقص في الحديد، واللي عنده شي سخفه، واللي عنده يدير هادشي، راه زوين عصير طبيعي. انا ما بغيتش ندير فيه الباربه، مرة اخرى ناقص معكم الباربه ان شاء الله. ملي كاين درت تفاحة حلوة والباربه ما عنديش نيت دابا، صافي. والتمره مرة اخرى لا درت الباربه ما نديرش تفاحة حيت حلوة عليا، ندير الباربه مرة ان شاء الله ولا شي حاجة. المهم العصير ديال المعدنوس راه زوين، المعدنوس راه ما درتو راه زوين، غديروه حتى مع الشعير حبوب، تغليوه وتشربوه مع الشعير، فهو زوين كيصفي الدم، وراه مجربه هادشي، راه ماشي راه حنا مجربينو. وراه ما نعطيكمش بنيتي ثقوا بيا، راه بيني وبينكم الله، ثقوا بيا هادشي راه تصحي وزوين، والله قاسم وزوين فقر الدم المشاهدين. الله يحفظكم والله يسهل عليكم والله يخليكم ليا. طلعوا ليا القناة، بلا بيكم راه ما كاين حتى حاجة. الله يحفظكم الله يسهل عليكم، وهادشي اللي تمنيت فيكم امنياتي، والخير راه عندكم، راه نتوما اللي غطلعوني، نتوما اللي غتهبطوني. الله يحفظكم والله يسهل عليكم، وما طالبه منكم الا الخير. الله يحفظكم ويخلي لكم وليداتكم المشاهدين. خليكم معايا حتى الفيديو اخر ان شاء الله. انا بغيت نشارك معكم، انا وصلت عند الوالد ولقيته بخير وعلى خير، الله يفيد ولادو الحمد لله. خوياتي نحن دابا غنجمع كلشي، بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. الصبانيخ، ها التميرات، ها التفاح، ها العصير الماء اللي غندير المشاهدين. ها ايوا ما بغيتش علاش نطحن، ما بغيتش ندير الضجيج في الفيديو ديال الطحين. ها هو المشاهدين طحنت الحمد لله، بسم الله بسم الله، توكلنا على الله، الشفاء ليا والمسلمين. ها هو بسم الله، خاثر وزوين ولذيذ وبنين، ما شهيتكم. ديروا هادشي الطبيعي والله بنياتي اللي عنده فقر الدم حتى كيرجع ليه، راه انا مجرباه، فايت فيا انا فقر الدم في 2009 والله قسم لا غير بهاد العصيرات الحمد لله. والكبده ديال الدجاج حتى هي راه زوينة. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله يا ربي، بسم الله. الحمد لله. والحلاوه ديالو راه ما زفر ما مسوس ما والو، الحلاوة ديالو طبيعية. ايوا الحمد لله. نشرب دابا، غنشوف الوالد تا هو ندي ليه شي كويس. لا انا الوالد عندي ما كيشربش هاد الدويه، اخطا دوا الطبيب بحال هكا، لا ضراتو شي حاجة ولا صافي ما يبغيش، ولكن غادي نشوف ندي ليه شي كويس. بسم الله. خليكم معايا المشاهدين تاع فيديو اخر ان شاء الله، وبالشفاء ليا والمسلمين. اللي شربوا يشرب دابا. انا في الحقيقة خصني نشربوا شوية قبل الفطور، انا مع جيت زربانه مع السكر، طاكسي تابع طاكسي، صافي جيت هنايا فطرت، لقيت مرت خويا خابزه الخبز تاع الشعير في الكانون، ماشي هيتكم. افطرت وشربت دوايه، قلت اجي ندير هاد العصير الطبيعي، ما حدي هنا ندير هذاك الشيء طبيعي. الحمد لله بنياتي وليداتي، الله يخلي لكم صحيحتكم، وخليكم معايا حتى الفيديو اخر ان شاء الله.